نستنى من عند ربي يا اختي، ما نستناش من شكون هو رئيس. قيس سعيد. ان شاء الله ربي معاه اخوي قيس سعيد. انا لا انتخبت ولا نعرف ننتخب، نستنى ما عند ربي، نخدم مع روحي اللي يعطيه لي ربي راضي بيه. كل رئيس يحكم روحه، انا نحكم في روحي. برافو. ما يعني ما يمثلك حتى حد، تخدم وحدك. حتى حد يعني. نقسم بالله نحكي معك بالرسمي، لا عمري انتخبت ولا نحب انتخابات ولا حتى شيء، نحب نخدم على روحي ونصور نهاري هكا هو. ما تستنى شيء، لا تحب تغيير لا تحب حتى حاجة. باش تتغير حاجة انا بطال عامل يومي، باش نمشي يتغير فيا أنا. على قرايتي باش يتغير قيس سعيد تو يستنوا تلامذته تو اللي يرشحوه تو يدبر راسهم معاه، انا شو نستنى منه قيس سعيد؟ عندي ما نستنى منه. اه؟ تحب رئيس بطال يعني؟ شنو رئيس بطال؟ تي رئيس يقضي روحه باش يقضي لي انا الرئيس، هو نستناه باش يجيب لي شعرية معناها الرئيس. تو تجي البلدية تهزني انا تعطيني 800,000 خطيه وتفك لي الكاميون. تحب على الطيارات يسافر بها باش يتلاقى بيا انا نصب انت نقول له ابو الدور الرئيس شوف كيفاش نعانوا واطلع rond-point الخضاره كل يوم يتعدى هو. شعبي هو نوعا ما شعبي الرئيس، انت يعني قل له اهبط دور. وين شعبي؟ يعني ما ريتوش انا شعبي، اسكن بحذانا في المنيا، انا ما عمري ما ريته، عمري ما ريته في حياتي. وين شعبي؟ هذه اللغة هذيك كلها كذب، راه هذاك كله كذب. الباجي قال شعبي واللي قبله قال شعبي، وكلها كذب وزين. انت تقول ذراعك يا علاف بلغتنا التونسية. صحيت، كل واحد يخدم روحه في تونس، ترى العباد الكل تولي جوابه، كل واحد يخدم روحه. استنى في قيس سعيد باش يعمل لي شهرية، باش يوكل لي الخبز قيس سعيد هو تو. وين؟ الخير ما عند ربي، ما عند قيس سعيد.